السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هتكلم معاكم النهاردة يا جماعة عن موضوع الحوامل للعجلة اللي بتركب ورا في الحتة دي كده، علشان لو انت مثلا مسافر بالدراجة مسافة طويلة او حابب تحط حاجة على العجلة، لو انت ماشي رايح مشوار او حاجة وعايز تحط مثلا حاجة على العجلة من ورا، ولكن انت ما عندكش حامل تحط عليه اي حاجة عليه من ورا. فانا اجيب لكم نوعين من انواع الحوامل، وهم يعتبر الانواع الشائعة للحوامل الدراجات. وهو بالشكل ده كده. عندي ده يا جماعه تركيبه سهل جدا وهوريكم دلوقتي. يعني هي دوت مش محتاج يعني تعب في او مجهود اللي انت تقعد تركب وتخلع ومسامير وتفك وتربط والكلام ده كله. طبعا ارخص من دوت ده، يعني مثلا عامل في حدود مثلا 160 جنيه او 170، يعني ما بيزيدش عن ال 200، ما بيكسرش حاجز ال 200 جنيه، ولكن بيشيل في حدود 9 كيلو جرام. دوت في التركيب سهل مش صعب، وهوريكم ازاي بيركب. نيجي بقى للحامل ده يا جماعه. ده بقى بصراحه يعني حامل ممتاز جدا، وطبعا برشحه لاي حد بيسافر بالدراجه وبيحط خيمته وشنطته وبيحط حاجات كتير. طبعا برشح له دوت اهو، يا رب يكون واضح لكم كده. لان الحامل ده بيشيل وزن تقيل، يعني ممكن يشيل 15 كيلو 20 كيلو. لا يعني بيستحمل طبعا، لان بيثبت طبعا ليه مسامير وليه وصلات وحاجات، وبيركب يعني بيشيل اوزان كتير فبيستحمل. انا هجرب لكم ده، بس ركب لكم ده كده ونشوفه في التركيب بتاعه. لو انت مثلا ما بتشيلش اوزان تقيله قوي تعدي 9 كيلو جرام، ممكن تجيب دوت عامل زي ما قلت لكم حوالي 160 170 180 في الرينج دوت كده، يعني ما بيكسرش حاجز ال 200 جنيه. دوت عامل دلوقتي يا جماعه حوالي 250 جنيه حاليا، يعني في الوقت اللي انا نزلت فيه الفيديو دوت، او اللي انا عملت فيه الفيديو حتى انا كنت سائل عليه، عامل في حدود 250 جنيه. دوت في الرينج ده كده 160 170 180، يعني في الرينج ده مش هيزيد عن 200 جنيه. فخليني اشوفه اجرب ده كده واركبه معاكم على العجله علشان تشوفوا انهي الاسهل لكم احسن لكم. احنا بنجيب العجله كده اهي كده عشان الموضوع عشان يبقى واضح لكم. حطه اهو بالشكل ده كده. بنفك الكرسي عادي. ونصيحة يا جماعة، لما تيجي تركب الحمل اللي زي دوت لازم بيبقى معاه جلدة هنا، تحط الجلدة لازم. خليني اجربه معاكم اهو. طبعا انت لما بتبقى طالع مثلا مسافة او طالع رحلة او طالع مثلا محتاج، ده بيبقى سهل في تركيبه. انا حتى معايا ميزان ممكن اوزن لكم كل حامل فيهم عامل الوزن قد ايه. بس عيبه بقى يا جماعة ان لو انت حاطط عليه حمولة تقيلة ساعات بيلق كده وانت ماشي، ممكن يجي كده فهتضطر تقف عشان تعدله. يعني دي كانت بتحصل معايا كتير. ولكن الحامل ده لما انا كنت بركبه الصراحه وبيثبت بثبته هنا وبثبته هنا، بيبقى ماسك جامد، فمستحيل اللي هو يجي يمين او شمال. ده مهما تربطه الصراحه ممكن تلاقيه مثلا خبطه جابته كده، تفضل ماشي طول الطريق كده من غير ما تاخد بالك، لحد بقى ايه ما حد يقول لك او انت تاخد بالك. طبعا لو انت حاطط عليه بقى شنطه او حاجه بتبقى مشكله، او بيجي كده. ده العيب الوحيد اللي فيه، لكن هو بصراحه ميزته خفيف. يعني انا حتى هجيب لكم دلوقتي ميزان واوزن لكم الحامل ده. بس نيجي بقى للحامل دوت. الحامل ده يا جماعه بيتحط كده، طبعا فرده بتتربط هنا وفرده بتتربط هنا، وطبعا معاه حاجات تانية بتتحط برضو بعد كده، حاجه تمسك هنا وهنا عصايه كده بتمسك هنا وعصايه بتمسك هنا. يعني بس بياخد وقت في التركيب يعني. لا ده مش هياخد وقت، لكن ده بياخد وقت لان انت بتقعد تربط وتعمل والانكيهات، بياخد وقت جامد. خليني اجيب الميزان واوزن لكم الحامل ده والحامل ده ونشوف وزنهم قد ايه. ده ميزان بيوزن لحد 10 كيلو. طبعا يعني خلينا نقول ان هنا برضو في حاجات تانية بتتحط فيه، هنا عصيان وفي حاجات بتتحط، فاحنا ايه هندي برضو لنفسنا ازيد شوية. بصوا يا جماعه، يعني هو ما كملش الكيلو حتى الصراحه، ما كملش الكيلو، يعني هو قرب على الكيلو بحاجات بسيطه. يعني ممكن تقول 700 جرام 800 جرام اهو، ما دخلش على الكيلو.
نيجي بقى نوزن ده، يعني مثلا نقول بالعصيان وبالحاجه بتاعته لما تيجي تتربى تقول مثلا بيبقى كيلو. نيجي لده بقى برضو ما كسرش حاجز الكيلو، يعني يعتبر 700 جرام برضو 800 جرام، يعني يعتبر قريبين في الوزن من بعض، يعني هم يعتبر قريبين شويه في الوزن، يعني هو الوزن ما بينهم من بعض مش كبير قوي، يعني الفرق بسيط. ده اخف بحاجه بسيطه جدا. ده هو بس سهولته في تركيبه، انت بتركبه بسرعه لو انت مستعجل وعايز تطلع مثلا رحله او سفريه، فانت مش عاوز مثلا تاخد معاك حاجات كتير، فعاوز تحط حاجات بسيطه عليه، فهو بس دي ميزته بصراحه. ولكن ده بقى ميزته اللي انت بصراحه بتربطه التربيط كويس وكده. طبعا في ناس بتفضل مخليها على العجله على طول علشان ناس بتسافر يعني بيه وكده. ولو حاسس ان انا فدتك بخصوص الحامل بتاع العجله او الحوامل بتاعه الدراجه، ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب وتشغل زرار الجرس. كان معاكم حوده، السلام عليكم.